السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد ان شاء الله بحول الله. غنشارك مع خواتاتي هذا الكراميل هذا بالماء اللي كيجي واحد الكراميل اللي زوين بزاف بزاف، اقتصادي هكا لتزيين الحلويات والصابلي. دابا ان شاء الله حنا على الابواب ديال العيد ان شاء الله بحول الله. غادي ينفعكم ان شاء الله هذا الكراميل هذا اقتصادي، غادي نشاركو معكم ان شاء الله بحول الله. ودوزوا معايا دابا المكونات وطريقه التحضير. عندي خواتاتي هنا واحد الكاس العنبه ديال السكر سنيده، غنضيفو هكا فواحد الكسرونه اللي كتكون ثقيلة هكا باش ما يتحرقش لينا ويجينا هذا الكراميل هذا مار. صافي كنديرو هكا على عافية مهيله ونخلي ان شاء الله حتى كيذوب ليا داك السكر. المهم نتوما غتبعوا معايا، ما غاديش نجري معكم هذا la vidéo، غنخليه معكم هكا غادي شوية بشوية باش تشوفوا معايا ان شاء الله الطريقة من الاول حتى للتالي ان شاء الله. وشكرا للبنات كاملين اللي تيخليو لي الكومونتيرات اللي زوينة، البنات اللي تيلتحقوا بالقناة جداد، البنات اللي تيبارطاجيوني تنشكركم من القلب. هكا والناس اللي التحقوا بالقناة جداد كما قلت لكم مرحبا بكم والف مرحبا. خليو لي خواتاتي اللايكات ديالكم و partage و commentaire زوين واشتراك باش يوصل لكم كاع الجديد ان شاء الله. هنايا خواتاتي تحت طلب واحد المتتبعه ديالي قالت لي خلي كراميل اللي ساهل ودغيا دغيا كيوجد. انا déjà هكا كنحطو بالحليب كيجي واحد الكراميل اللي زوين بزاف. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هذا اسهل وارخص كراميل. المهم اخواتاتي نتوما تشوفوا معايا العافية تكون شوية مهيله. غادي ندير خواتاتي ديك السكر هكا غادي يبدا يذوب هانتوما مع التحراك واحد المعلقة ديال الخشب، ما ديروش معلقه ديال الحديد، معلقه ديال الخشب هكا كتعاوننا باش كندوبو هذاك السكر. غنبقى مع التحراك خواتاتي حتى كيذوب ليا، ومرة مرة كنخطف الكسرونه من فوق العافية كما شفتوا معايا. العافية خواتاتي راه ما مجهداش لان هذا الراس هذا صغير، و déjà دابا دايرة الماء كيطيب. هانتوما غتشوفوا معايا خواتاتي هاد الكراميل بالماء كيجي شي حاجة اللي زوينة اقتصادي وكيجي زوين. دابا ان شاء الله غادي نبدا نوجد به هكا دوازات هاي صابلي، تيجي في كيكات في اي حاجة. ها هو دابا داب ليا خواتاتي داك السكر مزيان. دابا غادي نضيف ليه ان شاء الله الماء، غنضيف ليه نص كاس ديال الماء اللي تيكون طايب مزيان باش هذاك الكراميل ديالنا ضفنا ليه الماء بارد غادي يتحجر لينا هذاك السكر. فهاد المرحلة خواتاتي بعدوا وجوهكم شوية على هاد، لان خواتاتي كيطلع واحد البخار هكا اللي هكا يقدر لا قدر الله هكا يقيسكم لوجوهكم ولا شي حاجة. كما شفتوا كتكبوا هكا بشوية بشوية وكتبعدوا على البوطه. ها انتم خواتاتي بحال السكر تيبدا يتحجر لينا واخا الماء طايب، ها انتم تيبدا يتحجر ولكن ماشي قاصح. عرفتوا خواتاتي اللي داسوا الماء بارد هكا يتحجر تيولي حجره ما تيبغي يذوب على الدرع. صافي غادي نبدا هكا نخلط مزيان حتى كيذوب ليا داك السكر. وخليكم معايا خواتاتي، ما بغيتش نجري معكم هاد اللقطات، بغيتكم تشوفوا هاد la vidéo من الاول حتى للتالي باش ينجح معكم ان شاء الله هاد الكراميل هذا، لانه كيستحق التجربة صراحة الله وكيجي زوين. هانتم خواتاتي كيف تشوفوا معايا كيجي زوين، هانتوما اللون تاعو كيحمق. دابا ان شاء الله غادي نضيف ليه الشوكولاط مربعات. الا بغيتو خواتاتي يجيكم الكراميل هكا ثقيل كتضيفوا ليه 10 ديال المربعات ديال الشوكولاط. هانتوما غتشوفوا معايا 10 ديال المربعات ديال الشوكولاط. انا خواتاتي خديت هكا هاد الشوكولاط كالا ديال الحلويات، تقدروا تستعملوا بديل الشوكولاتة اللي تيتباع هكا في اي محل هكا صراحة الله، تيتباع حتى في هذوك الحوانت اللي تيكونوا صغار. الناس اللي ما تيكونش عندهم هكا هاد كالا كتباع عندهم حتى بديل الشوكولاتة كيجي زوين. هذاك الشوكولاتة خواتاتي ديال 4 ريال داك المربع حتى هو تيجي زوين، اللي ما متواجدش عنده كالا. المهم صافي كنخلط مزيان، ضفت 10 ديال المربعات ديال الشكلاط. الا بغيتوه يجيكم خفيف هكا لتزيين الكيك ولا les tartes ولا شي حاجة كديري 5 المربعات باش داك الكراميل ديالكم ما كيتقالش بزاف. صافي واحد القريصه ديال الملحة باش كيجينا داك الكراميل ديالنا لذيذ. ضروري في الكراميل واحد القريصه ديال الملحة. غادي نخلط اخواتاتي مزيان فوق البوطه مع التحراك العافية مهيله حتى كيذوب ليا داك الشكلاط. صافي وغادي نطفي البوطه ان شاء الله. المهم هانتوما معايا راه كيجي واحد الكراميل ما نقول لكمش وما تياخذش لينا حتى هكا ربع ساعة في هكا في الخدمة ديالو، وكيجي زوين. والله خواتاتي ما خدا مني الوقت، وجدتو هكا باش نبدا معكم ان شاء الله هكا حلويات العيد ان شاء الله بحول الله. المهم سبقت الكراميل تحت طلب متتبعه ديالي، لان هي طلبت مني الكراميل اللي تيكون ساهل، هذا ما اسهل منه ما كاين صراحة الله. صافي دابا غادي نطفي البوطه. هانتوما خواتاتي اللون تاعو ما شاء الله، داك الشوكولاط ديالي داب. دابا خواتاتي كنتو شكيتو فيه، بقاو لكم فيه شي حبيبات ديال الشوكولاط ولا شي حاجة، كديروا تضربوه هكا بال mixeur باش تتاكدوا منه ما بقات فيه حتى شي حاجة، ولا كتصفيوه. صافي انا ما صفيتو ما حتى شي حاجة، ما طحنتو ما حتى شي حاجة. هانتوما غتشوفوا معايا ملي غادي يدفى شوية. هما خليتو خواتاتي حتى دفى لانه كان سخون تبارك الله. هذا خواتاتي ما درتوش في الثلاجة، عرفتي ملي كديروا في الثلاجة تيولي ثقيل ما شاء الله، وملي كتبغي تلصقي به هكا الصابلي ولا كديري في حمام مريم بحال غدوبي الشوكولاط، كديري واحد جبيبينه وكديري في كسرونه، وما تحاولي هكا ما يدخل لا ما لا والو، تبارك الله راه كيذوب. صافي وكتلصقي به الحلوة وبوجهك احمر ومجده في الدار. كما تعرفوا دابا نيسلي راه ما شاء الله راه واحد الثمن اللي ولا فيه غالي، ولا غالي اخواتاتي نيسلي كراميل. نصايبوا على يدينا في الدار كيجي زوين اقتصادي. هانتوما خواتاتي بلا كريمة بلا حليب بلا حتى شي حاجة، في الماء كيجي شي حاجة اللي زوينة. نتمنى ان شاء الله تجربوه وهكا تخليو لي في ال commentaire، وشكرا لكم على المتابعة ديالكم. خليو لي اللايكات و partage. بالسلامة عليكم وفي امان الله.